في اطار النقاش على الميزانيه، الملاحظات اللي عندي نفس الملاحظات اللي كانت عندنا منذ السنة الماضيه، تساؤلات كبيرة وكبيره جدا، ما كاين اي جواب عليها، بل على العكس استفحلت القضية الى اكثر من ذلك، بحيث ملي كندرسوا الميزانية ونشوفوها بشكل كنجبروا ارقام خياليه، الارقام اللي ما يمكنش الانسان ما عندنا اي جواب عليها. وهذا التساؤل طرحناه. حنا ما جايين باش نعكروا في الجو ولا باش نخلقوا مشاكل، بالعكس باش نطرحوا مسائل اللي منطقية ومعقوله. ملي كتجي الميزانية كدرسها كتشوف ارقام يستحيل الانسان يقبلها، مثلا شراء التحف والهدايا 5 ملايين ديال الدرهم، مصاريف الاطعام والاقامة 10 ملايين ديال الدرهم، مصاريف تنظيم المهرجانات 20 مليون ديال الدرهم، شراء المواد المطهرة 12 مليون ديال الدرهم. بغينا نعرفوا هذه المسائل، دراسات عامة 23 مليون ديال الدرهم، الابحاث، اعانات مؤسسات اجتماعية 14 مليون ديال الدرهم. وحنا فتنا طرحنا ملاحظة، قلنا المسائل الاجتماعية راه ما كايناش، عندنا ما يثبت وقلناها لكم، راعيها بيدينا طريقون. جمعية الاعمال الاجتماعية مثلا، جمعية الامل للثقافة مشات لها اكثر من 15 مليون ديال الدرهم، راه les virements كاملين مشاو من الجهة. نبغوا جواب على هذا ما يمكن. راعي الحساب البنكي اللي كتخرج ارقام خيالية، 3 ملايين ديال الدرهم، 4 ملايين ديال الدرهم، مليون ونص ديال الدرهم، هذا الشيء ما هو، هذا الشيء شيء غير طبيعي. نجو للمجال الرياضي مثلا اللي كتقولوا بان مشات 15 مليون ديال الدرهم. انا في قطاع الرياضة نعاني الامرين، ملي كتجي كتجبر واحد الجمعية، قال جمعية اجيال مثلا مشات لها من الجهة في عام 2017 2018 مثلا 13 مليون 600، 13 مليون ديال الدرهم ب les virements bancaires بكل شيء. هادشي راه ما هو معقول. رانا مسؤولين، مالنا مسؤولين السيد الرئيس. هذا الشيء وين اللي يقول سيدنا الله ينصرو، ربط المحاسبة بالمسؤولية بالمحاسبه، هذا راه يستحيل. الجدية فين هي الجدية؟ فين هي الجدية؟ ملي كتشوف مسائل دفعات لفائدة الشركات الخاصة نظير الخدمات، عن اي خدمات نتكلم؟ كنتكلموا على sécurité 20 مليون ديال الدرهم، راه ارقام. اشغال الكبرى والصيانه 14 مليون ديال الدرهم، جيتوا هذا العام قلعتوا الجمعيات الرياضة 15 مليون و10 ملايين. حنا لا نطلب المستحيل، بغينا لا توضيحات، الله يجازيكم بخير، اعطونا على الاقل من حقنا نعرفوا شنو فين كيمشي هذا الشيء، على الاقل نعرفوا هادو الموظفين مثلا التعويضات الموظفين المؤقتين 4 ملايين، من حقنا نعرفوا هادو الجمعيات اعانه المرضى واعانه المرضى، نقل المرضى للمراكز الاستشفائيه 6 ملايين ديال الدرهم، وين هي؟ وين هما هادو المرضى؟ حنا كل نهار نعانوا الامرين مع الناس، انتم تعرفوا هذا السيد الرئيس المحترم. كتجي هبات ومعاونات لصالح المحتاجين، عن اي محتاجين كنتكلموا؟ 750 مليون. كتجي المصاريف استشفاء المعوزين 6 ملايين ديال الدرهم، شراء كتب، الوقت اللي وزير الداخلية كيطلب ترشيد النفقات، اين نحن من هذا؟ اين نحن من هذا السيد الرئيس؟ هذا الشيء راه لا يعقل، لا يعقل. الا كنا حنا جينا هون ما جينا باش نحاس حد، جينا كنمثلوا المواطنين بكل ثقة وبكل امانه وبكل صدق، ورانا متحملين المسؤولية امام الله وامام الوطن وامام سيدنا الله ينصرو. سيدنا ما يقبل هذا الشيء، هذا راه مستحيل السيد الرئيس. وإلا كان من غير الوقت السيد الرئيس، هذا راه نقطة مهمة لأنها كتعلق بمستقبل المنطقة ككل. الجهات السيد الرئيس، ملي كنتكلموا على وين حصة الجهات، فين هما؟ وين الأقاليم؟ هادشي راه لا إله إلا الله. أنا ما تسدوا عليا هذا، راه هادشي راه ما هو. الله يهديكم السيد الرئيس، راه ما لنا هون باش نحكوا نحاس حد.